حياكم الله. اليوم عندنا عروضات، عرضين، بوفيه ام البابين وبوفيه ام الثلاثة. شوف شنو اللي يعجبك وشنو اللي يناسبك. بوفيه ام البابين هاي تجي صبغ حراري، قياسات متر العرض، نزال 60، ارتفاع متر، طبعا صبغ حراري، لدات كينونات اصلية، طبقه تصير من الداخل، القواعد مالته بلوك، الصبغ فد شي حلو ومرتب، يعني مي ما مي مو يم الموضوع. والقبغات هاي هماتين نفس السالفة. هاي تطلع سعر هذا العرض الاول يطلع 110، يا تلحق يا ما تلحقين عليها. العرض الثاني هاي عندنا بوفيه ثلاث ابواب، مطعمه باللون الاسود الحراري البيتنجاني ومطعم بالذهبي، صبغ فد شي يعني مرتب وحلو ويمسح بمي، يعني لا تخافين عليه. وهذا عندنا تجي هاي بابتين سوا وطبقه داخلية صاج، والقواعد مالته والارضيات كالعادة ضد الكسر، يدات كيلونات اصلية. هذا عندنا باب منفردة، طبقه داخلية، قواعد مالته. هذا العرض الثاني، قياسات هاي البوفيه تجي 128 عرض، طبعا كله رجل، ارتفاع عن الارض، نزال 60، ارتفاع متر، تطلع هاي 160 الف. هذا عرض يعني مو على طول مستمر، ركز يمي، هذا عرض. هسه عندك شوف اللي يناسبك ويناسبك. هاي بوفيه ام المتر تطلع 110 عرضها. هذا بوفيه ام الثلاث ابواب تطلع 160 الف، واصباغ حرارية وشغل درجه اولى ونجاره عراقية. تقدر تحجز وتتواصل وياي على الواتساب وتدللون علينا.